السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جيت نهضر معكم في واحد الموضوع دير ضجه في الواقع وفي المواقع، ونسولكم في نفس الوقت. الذهب البنات، دابا الذهب راه دار واحد الطلعة اللي صاروخيه. دابا داير البارح داير 26000 ريال. مشيت الذهيبي سطو داير 26000 ريال. بعدا المحل كيسطو ديال الذهيبي راه ما شاء الله عامر، داير هاد الطلعة هادي وكلشي جا كيتجارى عليه بغى يشري. ما عرفتش البنات واش غادي يطلع ولا غادي ينزل. دابا انا خفت نشري وينزل، خفنا يطلع يعني نقولوا تشمتنا اللي ما شريناش. دابا غير جاوبوني البنات باش تنصحوني. مثلا انا بغيت نشري خاتم، باش تنصحوني واش نشريه ولا ما نشريهش. دابا انا مثلا فاش مشيت خديت هادو غير مؤخرا دير 22000 ريال، ما كاملاش السيمانة، ما كاملاش دير 22000 ريال الغرام. كنحسبوا ليا ب 21 باش حسبهم. دابا ما كاملاش السيمانة لقيتو ديال 26000 ريال وقال لك ما نقدرش نقص حتى ريال. دابا قولوا لي البنات الله يستر عليكم، نتوما بلاصتي شنو ديروا؟ نمشي نشري هذا الخاتم ولا ما نشريش؟ الله يجازيكم بخير جاوبوني. خفت ما نشريش وتبقى فيا الشمته يوصل ل 30، وخفت نشريه وينزل وتبقى فيا الشمته. يلا فكوا لي هاد الحريره.